أول مرة يجيب بوكيه ورد لحد، حتى ما عملهاش لخطيبته. وبعد ما مشي 26,000 خطوة، يعني حوالي 18 كيلو، وكان مستني اللي هيديله بوكيه الورد. تفتكروا هو جايب بوكيه الورد ده لمين؟ فيديو النهاردة فيديو مختلف تماما. الفيديو ده نقدر نسميه مع بعض دعوة للحب. خليكم معايا شوفوا الفيديو هتفهموا أنا أقصد إيه بدعوة للحب. بس قبل ما نبدأ الفيديو، لو مش مشتركين في القناة انزلوا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. أهلا وسهلا بالمتابعين الحلوين. عاملين إيه؟ حلوين؟ كويسين؟ يلا نبدأ الفيديو. فيديو النهاردة مختلف عن أي فيديو. ممكن نسميها دعوة للحب. الحب بكل طرق الحب. خلوني أحكي لكم القصة بتاعت النهاردة عشان تعرفوا أنا أقصد إيه، وخلينا مع بعض دايما نعمل دعوة للحب. القصة بدأت من قرية اسمها الحويطات من جنب سفاجة، بعيد عن سفاجة ب720 كيلو. في القرية دي اتولد شاب مصري اسمه أحمد إبراهيم، شاب مصري عادي زي كل الشباب. القرية اللي اتولد فيها أحمد كانت قرية جبلية، وما فيهاش أي نوع من أنواع الترفيه ولا حتى مظاهر الحياة بتاعة المدينة أو المدن الكبيرة. وده كان بيخلق فيهم أو في الأطفال بتوع القرية روح التحدي اللي يخليهم يقدروا محتاجين يحسنوا أكتر وأكتر من حياتهم. ولكن اللي كان الحافز الأول ليه واللي كان ليه الفضل في إن هو يقدر يوصل للي هو وصل له، كلمة أبوه أو الجملة اللي كان أبوه دايما بيقولها له. الجملة دي كانت هي إن العلم هو التأشيرة لتحسين المعيشة. يعني العلم بس هو ده اللي هيديله تأشيرة، أو هو ده باب الدخول الوحيد لتحسين المعيشة اللي هم عايشين فيها في القرية اللي ما فيهاش أي نوع من أنواع يعني مظاهر الحياة بتاعت المدن أو بتاعت الترفيه. بدأت قصة أحمد من المدرسة، وبسبب أستاذه اللي كان دايما بيجمعهم في وقت الراحة في المدرسة ويقعد يحكي معاهم عن الكيمياء بالذات. حب أحمد الكيمياء وكان بيشوفها بطريقة مختلفة. يا جماعة ما تفتكروش إن المدرس ما بيبقاش ليه دور مهم في حياة البني آدم. المدرس هو أكتر واحد يمكن الطفل بيقضي معاه وقت كبير. احنا أطفالنا بيقضوا وقت أكبر في المدرسة من اللي بيقضوه في البيت. وهنرجع تاني، عشان حبه لمدرسه وعشان طريقة المدرس في التعامل معاهم حب الكيمياء. الحب خلوني كل ما هتكلم في كلمة أو كل ما هنعدي في الفيديو هكلمكم عن الحب وإيه اللي أنا أقصده بالحب. حب أحمد الكيمياء بسبب مدرسه، وحب أكتر التعمق في العلوم لحد ما كبر ودخل كلية العلوم. أحمد كان بيشتغل وهو بيدرس، وكان بيجمع فلوس عشان يساعد بيها أهله. وده طبعا نتيجة إيه؟ نتيجة الحب. لأن أحمد بيحب أهله وحاسس إن هو يقدر يساعدهم ولو بحاجة بسيطة، فكان بيشتغل عشان يساعد أهله ولو بمبلغ بسيط. ولكن أبوه كان بيرفض إن هو يشتغل إلا في الأجازة، لأن أبوه كان عارف قد إيه الدراسة مهمة، وقد إيه إنه لازم ابنه يتفرغ للدراسة وما يبقاش فيه أي حاجة أثناء الدراسة تشغله عن مذاكرته بس. فكان أبوه بيرفض إن هو يشتغل، غير إنه بس ممكن يشتغل في الأجازات. وفي السنة الأولى لأحمد في الجامعة طلع بتقدير مقبول. تقدير مقبول ده عمل له صدمة كبيرة جدا، وزعل جدا إن ما كانش ليه ترتيب في الجامعة ولا ترتيب في وسط زمايله. وأول حاجة عملها جري إن هو يكلم أبوه، لأنه هو كان بيدرس الجامعة بتاعته كانت في حتة يعني في بلد تانية مش في القرية بتاعتهم، في حتة اسمها قنا. اللي ما يعرفش قنا دي بلد في الصعيد، مش يعني بعيدة عن القرية اللي هو اتولد فيها. فكلم أبوه، فأبوه قال له جملة على حسب قوله هو، قال إن الجملة دي غيرت مجرى حياته وخلته يعني يغير تفكيره في حاجات كتير. لما قال لباباه على التقدير بتاعه وباباه حس قد ايه هو مصدوم من التقدير ده، رد عليه وقال له حاجة واحدة بس. قال له انا بعت انا راجل
وواثق فيك. شوفوا الجملة قد ايه مليانة معاني حب وثقة وتقدير ويعني الحب يا جماعة، هنرجع تاني نقول الحب، حب الأب لابنه. هو قال له جملة طبطب عليه بيها، مش زي كتير مننا لما ولادنا بيجيبوا نمرة مش حلوة أو بيعملوا حاجة نقعد نقول لهم مش قلنا لكم، أصل انتوا لاعبين، أصل انتوا بتعملوش مش عارفة ايه. لا لا لا، بالعكس، ابوه حس ان ابنه متضايق وان هو مش عارف يعني حصل كده ازاي، او عنده صدمة من النتيجة اللي حصلت. فالولد فعلا محتاج الطبطبة. يعني لما يلاقي حد يطبطب عليه هو لوحده بقى هيحاول يحسن ويغير ويركز اكتر، عكس بقى ما نهاجم العيال. شوفوا الحب ممكن يعمل ايه. عملت ايه الجملة دي بقى في احمد؟ الجملة دي خلته يفكر بطريقة تانية، وخلته يثق في نفسه اكتر، وخلته يبتدي يعني يلتزم اكتر ويركز اكتر، لان حياة الجامعة مش زي حياة المدرسة. وابتدى يصاحب الناس الشاطرين اوائل الدفعة ويتعلم منهم ويشوفهم بيرتبوا امورهم ازاي. ومع أول ترم في السنة التانية من الجامعة كان ترتيبه الأول على الدفعة كلها. ومرت سنين الجامعة كلها بأحمد وهو متفوق، دايما متفوق، لحد ما جه اليوم اللي استقبل فيه مكالمة التليفون اللي بتبلغه بتعيينه في الكلية. وده كان من أسعد أيام حياته. وفي اليوم ده لما باباه عرف خبر تعيينه في الجامعة، باباه قال له جملة، قال له ربنا اختارك لحمل العلم، فهل أنت قد الأمانة ولا لأ؟ ومن بعدها أحمد بعد ما كان عنده شعور رهيب بالفرحة والسعادة، الشعور ده بقى عنده شعور أكبر منه بالمسؤولية. بالمسؤولية إن هو بقى عنده مسؤولية حاجة كبيرة وأمانة، وإن هو لازم يدي أكتر وأكتر وأكتر. عايزة أقول لكم على حاجة، إن كلام الأهل لولادهم ده بيبقى ليه علامة جامدة جدا جواهم. اوعوا تفتكروا إن الأب والأم أي كلمة بيقولوها للعيال ما بتأثرش فيهم، حتى لو كانوا مستهترين، حتى لو كانوا عاملين نفسهم مش واخدين بالهم، حتى لو انتوا مش حاسين قد ايه الكلمة بتاعتكم مؤثرة فيهم. ولكن بجد بجد كلمة الأب والأم عند الأطفال كلها كلمة مهمة جدا جدا، وتصرفاتهم برضو معاهم مهمة جدا جدا. وكل ما بتحسسوا ولادكم بالحب كل ما هتلاقيهم بيعملوا حاجات ويفاجئوكوا ويفرحوكوا بحاجات انتوا نفسكم مش هتبقوا متخيلين ازاي هم قدروا يعملوا كده. واشتغل أحمد في الجامعة لمدة 4 سنين، مر فيها بشوية عقبات كده هو، وما كانش عارف ينشر ليه ولا بحث، لحد ما جات له فرصة وهو بيعمل الماجستير إنه يطلع منحة لمدة 3 أشهر في الصيف، 3 أشهر بس. وطلع أحمد البعثة على إنجلترا وكان بيشتغل هناك. وعشان هو عارف إن المدة بتاعته قليلة جدا، 3 أشهر بس، كان بيشتغل ليل نهار. كان كل يوم بيروح المعمل ويشتغل من الساعة 7 الصبح للساعة 12 بالليل لحد ما خلص البحث بتاعه اللي هو بيعمله، وقدم البحث بتاعه للمشرف اللي عليه. وكانت المفاجأة، المشرف انبهر انبهر انبهار كبير جدا بالبحث بتاع أحمد، وقال له انه ازاي قدر يخلصه في 3 اشهر بس، وما كانش مصدق ان ده شغله في 3 اشهر. وقال له ان في يعني طلبة كتير كمان طلب الدكتوراه مش ماجستير ومحدش فيهم قدم حاجة زي دي، وان هو مبهور بالبحث بتاعه، لدرجة ان المشرف اللي عليه قرر ان هو يديه منحة اكبر لمدة 4 سنين لدراسة الدكتوراه في انجلترا. وطبعا احمد كان سعيد جدا جدا بتقديره وبالشغل اللي هو عمله وبالبحث اللي هو عمله، وكان مبسوط جدا ان المشرف بتاعه يعني انبسط من البحث بتاعه واداله منحة اكبر، وحاجة تفتح له الطريق ان هو يكبر اكتر واكتر. واستمر أحمد من نجاح لنجاح لحد ما أخد الدكتوراه وبقى أستاذ في جامعة من جامعات إنجلترا، وكمل حياته هناك. ولكن كان فاضل عنده حلم
يمكن قدام ناس كتير يبقى حلم صغير، لكن من الواضح ومن اللي أنا شفته النهاردة ومن اللي خلاني أعمل لكم الفيديو ده إنه بالنسبة له كان حلم كبير جدا. إيه بقى الحلم اللي كان عند أحمد؟ أحمد مشي يوم تحقيق حلمه 26 ألف خطوة، يعني 18 كيلو، انتوا متخيلين؟ وكان في ايده بوكيه ورد. على كلامه أول مرة يدي بوكيه ورد لحد، حتى ما عملهاش مع خطيبته. تفتكروا أحمد كان رايح فين ببوكيه الورد وهيديه لمين؟ أحمد كان طالع المطار، كان طالع مطار إنجلترا يستقبل حد عزيز عليه جدا. تفتكروا مين؟ كان رايح يستقبل الحاجة هدية، أمه، مامته كان بيحلم وكان وعدها إنه في يوم من الأيام هيجيبها إنجلترا ويمشيها في شوارع لندن، وأخيرا اتحقق الحلم. لو تشوفوا فرحة أحمد، لو تشوفوا قد إيه هو فرحان وهو رايح يستقبل أمه، لو تشوفوا بالرغم كل النجاحات اللي حققها في حياته، يمكن أكتر نجاح هو حققه من كتر السعادة اللي كانت باينة عليه. أنا شفت الفيديو النهاردة، كان نازل في الأخبار، كان نازل على قنوات كتيرة، كان نازل في السوشيال ميديا. فصدقوني الحب الحب مهم جدا في حياتنا كلنا. حب أحمد لأمه وحبه اللي خلاه يوعدها ان هو لازم يخليها تروح لندن وتشوفه عايش فين ويمشيها في شوارع لندن، قد ايه دي حاجة جميلة. بجد الفيديو اللي انا شفته النهاردة كان كله مشاعر وكله احاسيس. فرحة احمد بامه، فرحته هو مستنيها في المطار وهو واخد لها بوكيه ورد، الحاجة هدية وهي واصلة لندن، صورها معاه في كذا حتة وفي كذا مكان. مش هقدر طبعا احط لكم كل الصور، صور هتلاقيها على صفحته. هو عنده صفحة على الفيسبوك، وكمان عنده قناة يوتيوب اسمها علم تيوب، بتقدم حقيقي قناة بتقدم معلومات مهمة جدا، لأن معلومات مش أي حد بأيام مش أي حد بيقدمها، ده اللي بيقدمها دكتور وباحث في جامعة من جامعات إنجلترا. وبس كده. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش من اللايك والشير والكومنتات والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. استنوني فيديوهات جاية تاني كتير على قناتي، قناة مطبخ دندشة. أتمنى لكم يوم هادي وسعيد. باي باي.